السلام عليكم كل متابعين القناه الاعزاء، يا رب تكونوا بخير. انا عادل والي ودي قناه شوارع ومعالم اسكندريه. اليوم الاحد 5 ديسمبر، تاني ايام نوة قاسم في اسكندريه. حبينا نعيشوكوا الاجواء في اسكندريه على البحر، في الاماكن اللي فيها الامواج عاليه، اللي فيها الامواج بتضرب شارع البحر او شارع الكورنيش. احنا حاليا فين بالكاميرا؟ احنا حاليا على البحر في منطقه كامب شيزار. منطقه كامب شيزار من الاماكن المعروفه على البحر اللي فيها الامواج عاليه بتضرب ضرب جامد. النهارده الحمد لله يوم الاحد، الطقس مستقر في اسكندريه. تم فتح بوغاز اسكندريه امام الملاحه، امام حركه الملاحه. انا بقول البوغاز وليس البوتاجاز. زي ما انتم شايفين الامواج النهارده الحمد لله الامواج ما زالت في الحدود الامنه. يا ريت لو انت اول مره تتابعنا يا ريت تشترك في القناه، لو سمحت تفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. ما تنسوش تدعمونا بلايك من اسفل الفيديو. النهارده ارتفاع الامواج في اسكندريه من متر ونص الى 2 متر وربع. الحمد لله الامواج ما زالت في الحدود الامنه، علشان كده تم فتح بوابه اسكندريه امام الملاحه. درجه الحراره النهارده في اسكندريه 22 للعظمى، 16 للصغرى. سرعه الرياح النهارده في اسكندريه يوم الاحد 18 كيلو متر في الساعه. نوة قاسم للي ما عندوش فكرة، ميعادها بتيجي ان شاء الله في الاسبوع الاول من شهر ديسمبر، بداية من يوم 4 ديسمبر، بتستمر من 4 ايام الى 5 ايام. ان شاء الله تعدي على خير. احنا حاليا بالكاميرا على البحر في منطقة الشاطبي. منطقة الشاطبي من المناطق برضو اللي بيضربها الموج في النواد، بيبقى فيها الامواج مرتفعة. احنا كده في ظهرنا مستشفى الشاطبي ومكتبة اسكندرية وشارع قناة السويس وطريق البحر او طريق الكورنيش، طريق الجيش. انا كده على يمين الصورة منطقة الشاطبي ومنطقة كامب شيزار، على شمال الصورة السلسلة ومنطقة الأزاريطة. زي ما هو واضح امامكم كازينو الشاطبي الجديد بشكله الجديد، وده الممشى ده مش ممشى، ده جراج خاص لكازينو الشاطبي. ده بجوار شاطئ الشاطبي في شواطئ منطقة كامب شيزار. ومنطقة كامب شيزار من الأماكن اللي بيضربها الموج بنسبة كبيرة قوي على البحر، عشان كده هي محمية والحمي ربنا بالصداد الأمواج. أنا كده على يمين الكاميرا في شارع البحر أو شارع الجيش، شارع كورنيش، شارع أرشميدس، كوبري الجامعة، كلية الهندسة، كلية الزراعة. منطقة كامب شيزار على البحر، الصداد بكمية كبيرة جدا جدا علشان الأمواج بتكون مرتفعة جدا جدا جدا. طبعا زي ما انتم شايفين الأمواج معتدلة. اتجاه الريح النهاردة أو اتجاه الرياح جنوبية شرقية. حالة البحر خفيفة إلى معتدل. طبعا ممكن واحد يقول لي انت عامل فيها بتاع ارصاد. لا يا سيدي مش بتاع ارصاد، انا بس يعني ايه بحب ادوكم معلومات يعني كده، مش عامل فيها انس الوز زي انت بتقول كده يعني. حاليا احنا بالكاميرا على البحر اتجاه منطقة الابراهيمية، كيلوباترا، سيدي جابر. نوة قاسم تاني يوم نوة قاسم في اسكندرية. طبعا نوة قاسم سبقها نوة المكنسة والحمد لله عدت على خير. نوة قاسم تاني نوات اسكندرية هذا العام ان شاء الله نوة قاسم. طبعا ممكن حد يقول يعني ايه نوة قاسم؟ يقال والله اعلم ان قاسم ده ابن احد الصيادين
توفى غرقا في هذه الأيام، أيام النوة، فتسمت على اسمه نوة قاسم، والله أعلم. لو هتلاحظوا ان النهارده يوم الاحد 5 ديسمبر، الحياه عاديه جدا على البحر. كلنا على البحر، الناس كلها بتستمتع بالاجواء الجميله. يا جماعه الجو بالنسبه لنا في اسكندريه ايام النو وغير النو، احنا بنعشق الشتاء. الشتاء بالنسبه لنا دنيا تانية خالص غير الصيف. مهما تكون الاجواء غير مستقره، في نوة ما فيش نوة، في امطار، في امواج، احنا موجودين على البحر. البحر بالنسبه لنا العشق. احنا الحمد لله متعودين على كده. الجو بالنسبه لنا ده اجواء عاديه جدا جدا جدا. ايضا ممكن تلاحظوا ان الشمس بتغيب وتظهر، تظهر وتغيب، شويه تضلم شويه تنور. جو غير مستقر، لكن الجو رائع جدا جدا. الكافيتريات على البحر كومبليت. وصلنا حاليا بالكاميرا في منطقة كليوباترا، منطقة كليوباترا على البحر. على يميننا فندق كليوباترا، وبعد كده منطقة سيدي جابر، كوبري سيدي جابر، وبعد كده رشدي، وبعد كده استانلي جليم. إلى الآن والحمد لله الأمواج في الحدود الآمنة والحمد لله. طبعا ممكن واحد يقول لي ايه ده، كل ده في الحدود الامنه؟ ده في ضرب نار، يعني في امواج ممكن بتاخد الصداد وتطلع بيه على الشارع. لو عجبكم الفيديو يا ريت ما تنسوش تعملوا لايك من اسفل الفيديو. لو انتوا اول مره تتابعونا يا ريت تشتركوا في القناه، يا ريت تفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد بنزلوه عن اسكندريه. وصلنا حاليا بالكاميرا منطقه ستانلي. احنا كده فوق كوبري ستانلي، على شمالنا البحر، على يميننا فندق سان جوفاني. احنا كده حاليا في وسط كوبري ستانلي على البحر. زي ما انتم شايفين انا كده في ظهري فيلة سباهي وشارع البحر، امامي كوبري ستانلي داخل البحر. طبعا الامواج زي ما انتم شايفينها مش مرتفعه، وكمان كوبري ستانلي محاط بالصداد من الشمال واليمين. كده احنا امامنا فندق سان جوفاني، منطقة رشدي، شارع المعسكر، فندق توليب، كوبري ستانلي. احنا كده في على جونة الخربان، او نادي المهندسين. ده المكان اللي كان عامل ضجة الايام اللي فاتت على السوشيال ميديا. نادي المهندسين اللي كان فيه منظر الامواج وهي بتضرب النادي وبتضرب العربيات. المكان ده امامنا في نادي المهندسين. احنا كده داخلين على منطقة سبا باشا، وكلية الزراعة وشارع تاج الرؤساء، ونوادي بقى النقابات، الأطباء، المحامين. ده نادي المهندسين. وده نادي كمان نادي الصيادلة، ونادي قضاة مجلس الدولة.
كلهم مشتركين في المية في جونة الخربان. كان زمان هنا كان في بير اسمه بير عطية زي بير مسعود كده، ده نادي المهندسين. دلوقتي هوريكم ده بص الموج، ده اثار الموج اهي، ضرب الموج العالي باينه على نادي المهندسين. طبعا اليوتيوب كان مليان بالفيديو، او كان مليء بالفيديو اللي منتشر بتاع نادي المهندسين. وصلنا حاليا بالكاميرا لمنطقه جليم، ده شاطئ جليم. وطبعا اللي على الشمال ده الكافيتيريا او المطعم اللي كان مولع من شهر، النار اكلته كله والحمد لله عدت على خير، ما كانش فيه خسائر في الارواح. بس هو هم حاليا شغالين فيه، هيعيدوه تاني باذن الله. هو 3 نجوم. واللسان اللي امامكم ده لسان جليم، كان زمان مأجره تيتو بلياردو، كان ممشى للجمهور. حاليا مشروع جليم باي. على يمين كده منطقة جليم، شارع مصطفى فهمي ونفق مصطفى فهمي. امامي منطقة زيزانيا ومنطقة سان ستيفانو، فندق سان ستيفانو ظاهر، وقصر عزيزة فهمي، شاطئ جليم. في نهاية جولتنا يا رب نكون توفقنا في إيصال ولو معلومة واحدة صحيحة، نكون رسمنا على وجوههم البسمة، صحينا فيكم الذكريات. أشوفكم إن شاء الله في فيديوهات قادمة بإذن الله.